شوربة المطاعم البيضة كلش سهلة وبسيطة وراح تحبوها كلش هواية. تعالوا نحضرها سوية. 50 غرام عندي زبد، ضفت لها راس بصل قطعته، أظل أحمسهم بالزبد. هنا الزبد ما أخليه يصير لونه أسود أو يشقر عندي، بس شوية يذبل. وبعدين أضيف له إكليل الجبل. هنا حبات من إكليل الجبل ينطيها طعم كلش طيب. وهنا ضفت 4 ملاعق طحين. أظل أحمسهم كلش زين، أحمسهم إلى أن يتجانس عندي الزبد ويا الطحين. أظل أحمس بيهم زين على مود ما يتكتل عندي الطحين. ضرور تسوون هاي الخطوة، إنه تظلون تجانسون الزيت ويا الطحين على مود ما يتكتل عندنا الطحين، وظل هيك يفصص، يعني شلون يفصص الطحين. هنا أنا أظل هيك أمرد بالطحين، أجانسه كلش زين ويا الزيت أو الزبد. أنا هنا ضايفه، وإذا أنتم حابين تضيفون زيت عادي ماكو مشكلة. هنا أنا عندي مية دجاج، ضفت له بالبداية كوب من مية دجاج، وأظل أخبط بيه بالخباطة إلى أن يتجانس عندي وتروح عندي كل التكتلات اللي بالطحين. ضروري تسوون هاي الخطوة، تشوفوا إنه بعد ما ظلت تكتلات للطحين على مود كله يتجانس. وبعدين أنا رجعت ضفت هماتين كوب ثاني، وظليت أخلط بيهم إلى صار عندي هيك شوية خفيف. وبعدين شوية ظل أخلط بيهم وبالتدريج إلى أن يعني كل المي مالت السوب كله أذبه على الطحين. شوفوا هنا بالتدريج كله ضفت هنا مي الدجاج. عندي دجاج هنا أني سلكته وضفت له المي مالته يعطيها نكهة كلش طيبة. وإذا ما عندكم مي دجاج عادي ضيفوا انتم مي، أو إذا ما تحبون تسووها بالدجاج سووها بالفطر هم عادي. كل انتم شنو تحبوها، احنا نحب نسويها بالدجاج. مي الدجاج كلش طيبة. هنا أنا راح أضيف هذا الدجاج هنا مفتته، وجزر هنا عندي جزرتين برشتهم وضفتهم. هنا أضيف فلفل أسود وماجي وملح وأخلطهم وأخليهم على النار شوية، أخليها على نار عالية، وبعدين شوية تبدي تثخن عندي أناصيها. لا تسوون الشوربة كلش ثخينة، خلوها شوية خفيفة، لأن هي ما راح تبرد راح يصير قوامها كلش ثقيل. صارت عندي بهذا الشكل كلش طيبة. جربوها وانطوني رأيكم، وألف عافية.